يحفظك. اي بالله الكريم. شنو؟ والله. بالله بس دقيقة، شنو؟ ما مستلم زيت بالحصة؟ لا والله ما مستلم. ما مستلم زيت بالحصة؟ أيوة. لو ما مستلم وما يكفي. عندنا الوكيل بالاسبوع مرة يفتح. لا بس شو العلاقة اذا هسه فتح؟ هذا بيش ماخذه؟ هذا 2.5. اذا بالاسبوع مرة واذا بالاسبوعين 10 مرات الوكيل شنو علاقة يفتح الوكيل؟ انت لك حصة توصلك بالشهر هالقد. صحيح. مستلمها لو ما مستلمها؟ لا ما مستلمها بعدني. اي هاي صوتك ما مستلمها وتشتري زيت. صحيح. هاي شنو؟ هذا شكر. شكر هم اشترى؟ ايوه. هاي شنو؟ زيت مشترى، شكر مشترى، شنو شغلك؟ الشكر كاسب والله. هاي شنو؟ ها؟ هاي قوطية سفن يشربها. قوطية سفن؟ اي. عاش ايدك. اي والله يشربها. الله يحفظك. والله انا ممنون. تحياتي لك. وشرفت بك أنا. زين انت شلون يعني غير تستلم حصتك امورك؟ اي والله. تظل تشتري؟ شنو شغلك انت كاسب؟ اي كاسب. قلت لي كاسب. اي والله. وامورك تعبانة المادية غير شوية. الحمد لله والشكر على الله واهل البيت. ما دام الامام الحسين بصفنا والنعم احنا بالله. بس الخير والبركة. يعني انت تتعاجز تروح تستلم الحصة بس لا ما والله تتعاجز تروح تشتري زيت. لا وعلي هسه جيت من عنده. ها. والله وهسه جيت من عنده معزم. معزم؟ يم سوق حي الحر. شلون اي سالفة؟ بالله الكريم. إي.